السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد فيديو رقم 19 من الحصص التسبيقيه ديالنا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا جوج ديال البريباراسيون كيف العاده. غادي نشوفوا نقدروا نقولوا فاصون سوشي، ولكن غيكونوا سكري، غيكونوا بالاناناس ان شاء الله، وكاعني بالرز كيف ما كتشوفوا معنا، وكيوي. دونك كيوي غنستعملوا اساس لا كولور، دونك اللون الخضر. والفيديو الثاني ان شاء الله غنشوفوا بات شوكولا، دونك اللي تكلمنا عليها في الفيديو الاخير. دونك وعدناكم غادي نديروا بات شوكولا، دونك غادي نشوفوها اليوم ونشوفوا الاستعمالات ديالها. دونك بالنسبه للبريباراسيون الاولانيه غادي نحتاجوا 200 غرام ديال لا كريم فريش مع 200 غرام ديال الحليب مع لي غوز دو فاني. غادي نحتاجوا تقريبا 170 غرام ديال الرز، وغنحتاجوا 70 غرام ديال سكر سمول، دونك اناناس اون بياس وجوج حبات ديال كيوي. دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نديروا الحليب ولا كريم ديالنا مع لي غوز فاني على ليبوليسيون. دونك كيف ديما وكيف ما مولفين كنطيبوا الرز ديالنا، منين غادي يبدا يسخن لنا الحليب ولا الخليط ديال الحليب مع لا كريم فريش، غادي نزيدوا عليه الرز وغادي نطيبوا الرز ديالنا على فاني، يعني لا كويسون كومبليت ديالو مباشره ندوزو لو ريفروديسمون ونشوفوا لا تكنيك ديال الفونساج ان شاء الله. دونك لو ري ديالنا على ليبوليسيون، ملي كيوصل نص طيبه تنزيدوا ليه السكر سمول. فوالا دائما تنحركوا دو بريفيرونس، دونك نستعملوا الرز العادي. دونك اللي بغى الرز ديالو يطيب بالزربه، حيت الرز العادي كيف ما كنعرفوا تيطيب لنا بالزربه، ودونك تينحسوا واحد لا تيكستور اون بات، يعني نقدروا نخدموا به كيف ما بغينا. دونك غادي نخليوه حتى يعني الرز يشرب هذا لو ليكيد اللي عندنا هنايا، ولا بات ديالنا يعني لاباري ديالنا كتقال واحد شويه. بيان سور خصنا ندوقوا الرز ديالنا كنعرفوا واش طاب ولا ما طابش. مباشره غنديروا له الافروديسمون ونشوفوا لا تكنيك دو مونتاج. دونك من بعد ما حنا درنا الرز ديالنا كيف ما كتشوفوا معنا يبرد، دونك كيف ما كتشوفوا لا تيكستور ديالو. دونك دو بريفيرونس نستعملوا بوش ادوي. فوالا دونك تنشدو لي فوي ديال الاناناس كيف ما كتشوفوا اللي دوزناهم في طرونشوز، دونك قطعناهم تري فين. دونك دو بريفيرونس هاد لا روسيت، دونك باش تصدق لنا 100% خاصنا ضروري كيف ما كتشوفوا لي فوي ديال الاناناس ديالنا دونك تري فين، دونك باش يسهلوا لنا نروليو فيهم الرز ديالنا على فاني. دونك بالنسبه للاناناس كنحطهم بهذا الشكل هذا شيفوشون. فوالا دونك اكتفيو بهذا القدر هذا. فوالا دونك دابا ندوزو نديرو لو غي لافاني ديالنا. غادي نحاولوا نديرو واحد شويه ديال الكيوي دونك في الداخل باش نعطيو لا كولور، يعني لا كولور خضراء. فوالا
فوالا بهذه الطريقه هذه. دابا العمليه المهمه نحاولوا نروليو لي فوي ديال الاناناس ديالنا مزيان، دونك ونسيريهم لو ماكسيموم بوسيبل. فوالا فوالا تنسيريهم بهذا الشكل هذا. دونك تنحطوهم في لا كونجيلاتور تقريبا واحد 3 ديال السوايع، دونك حتى كيشدو لا فورم ديالهم مزيان. ابري كندوزو ديريكتومون للديكوباج. دونك بعد ما خلينا لي سوشي ديالنا بغي لا فاني في الكونجيلاتور، دونك غندوزو ديريكتومون للديكوباج. فوالا دونك نقدروا نستعملوا لي فوي ديال الاناناس نيت لا ديكوراسيون. فوالا باش نحصلوا على واحد شويه ديال الفوليوم. فوالا دونك تندريسيو لي سوشي ديالنا يصاوبناهم بلي فوي الاناناس مع غي على فاني كيف ما كتشوفوا، حتى لا كولور فيغ يعني لا كولور ديال الكيوي جاتنا في لو سونتر. دونك نحاول ما امكن نقدروا نزوقوا بزاف ديال لي كولور. دونك خليكم معايا نكملوا التزيين نشوفوا الطبق يعني الشكل النهائي ديالو بعد قليل. دونك كيف ما كتشوفوا الشكل النهائي ديال لي سوشي ديالنا بلي فوي الاناناس هما هادو. نقدروا نزيدوا لهم بعض لمسات غران دو بافو اولا سيزام دو نيجير يعني اولا الزنجله الكحل pour la décoration. كما اننا نقدروا نخرجوهم سكري سالي، نقدروا نزيدوا فوق منهم لي كافيار. دونك نعطيو واحد الشكل واحد اللمسه دونك ديال لي سوشي. دونك نتمنى الوصفه ديال لي سوشي كانت واضحه وسهله. ندوزو مباشره للفيديو اولا البريباراسيون الثانيه بات شوكولا. دونك من بعد ما وجدنا البريباراسيون ديالنا ندوزو نشوفوا مباشره بات شوكولا. دونك بات شوكولا نحتاجو تقريبا ثلاثه ديال لي زيليمون. دونك غنحتاجو الشوكولا، غنحتاجو غليكوز، غنحتاجو لي فوي جيلاتين. دونك الشوكولا درنا هنا 300 غرام ديجا خصها تكون دايبه. دونك تندوبوها في الباماري كيف ما كتشوفوا، وغادي نضيفوا ليها لا موتي ديال الغليكوز ونرجعوها الباماري. دونك غادي تطلقنا واحد شويه ديال الزيت والتميه. دونك غنخدموها مزيان وباماري. ابري غادي ندخلوا ليها فوي دو جيلاتين. وليليمون الرابع باش غادي نجمعوا هذيك لاباط هو السكر كلاص. دونك السكر كلاص على حسب دونك الشكلاط كنشوفوا حتى كنشوفوا نحصلوا على واحد لاباط اللي هي هوموجين. خليكم معنا باش نشوفوا الطريقه كيفاش نزيدوا السكر كلاص ديالنا. دونك غادي نعبروا 150 ديال الجليكوز. فوالا دونك نرجعوا الخليط كله فوق باماري. دونك تنبقاو نحركوا بهذا الشكل هذا. دونك حتى كنحاولوا ما امكن نحصلوا على واحد الخليط اللي هو هوموجين دونك متجانس، خليط ديال الشوكولا مع الجليكوز. ومن بعد غادي ندخلوا ليها لي فوي دو جيلاتين.
فوالا. من بعد ما دونك الخليط ديالنا كيف ما كتشوفوا تقريبا ولا متجانس، دونك طلقنا واحد شويه ديال الماء. فوالا. دونك غادي نحاولوا ندخلوا ليه محدو سخون، ندخلوا ليه لي فوي دو جيلاتين. دونك كيف ما كتعرفوا فيه الجيلاتين خصنا نطرومبيهم في الماء بارد، ابخي تنعصروهم مزيان، دونك العمليه ديال الايغوتاج. دونك تندخلوا لي فوي دو جيلاتين ديالنا دائما وترجعوهم او بان ماغي. فوالا. دونك غادي نرجعوا للبان ماغي وتنبقاو نحركوا بنفس العمليه حتى كتشرب لنا هاد المواد الدهنيه، هاد الماتيغاس اللي خارجه هاد ليكيد. دونك كنحصلوا على واحد لاباط اللي هي متجانسه ناشفه. من بعد كندخلوا ليها السكر كلاص ديالنا. دونك من بعد ما دونك لاباراي ديالنا كيف ما كتشوفوا ولاتنا هوموجين، دونك اونكسيوز كيف ما كتشوفوا لا تيكستور ديالها. دونك تندخلوا ليها السكر كلاص. دونك دائما خصنا نخدموا لاباط ديالنا فوق البماغي. بالنسبه للاستعمالات ديالها نقدروا نستعملوها في البياس بياس مارياج، دونك لي بياس مونطي في لي بتي فور. دونك نستعملوا دي زومبرانت اولا دي مول سيليكون كيف ما كتشوفوا بحال هادو. حنا غادي نستعملوا هاد لي سيليكون هادو، دونك اللي نقدروا نخرجوهم في اي حاجه، في لي غاتو، في لي زونترومي، كذلك حتى البتي فور. من الأحسن نستعملوا سكر كلاص سبيسيال، سافو تيكون في لي ساشي اون بلاستيك، دونك ساشي مسدوده باحكام باش نيفيتيو لوطو ديال ليميديتي. فوالا. نكملوا العمليه مانيالمون باش نتحكموا في لا تيكستور ولا في لا كونسيستونس ديال لاباط ديالنا. دونك تنبقاو نخدموا بهذا الشكل هذا حتى كنحصلوا على واحد لاباط اللي هي هوموجين. دونك خليكم معنا من بعد نرجعوا نشوفوا لاباط ديالنا وليتيزاسيون ديالها. دونك كيف ما كتشوفوا لاباط ديالنا هي واجده. دونك باط مودلاج نلعبوا بها كيف ما بغينا. دونك ضروري خصنا نخليوها تستريح واحد شويه في الثلاجه، دونك تروبوزا واحد اون دوميور. ابخي غادي نرجعوا مباشره نشوفوا كيفاش نقدروا نفونسيوها في لي مول ديالنا. دونك من بعد ما لاباط ديالنا خلينا في الثلاجه كيف ما كتشوفوا قصات واحد شويه، دونك ندوزو ديريكتومون نعمروا لي مول ديالنا على حسب دونك لو موتيف اللي غادي نخدموا به. فوالا كيف ما كتشوفوا دونك لاباط نقدروا نخدموا بها ونلعبوا بها كيف ما بغينا. كمان انا نقدروا نستعملوها في لي بياس بريزونطاسيون ديكور، في لي بياس مونطي. دونك اي شكل من الاشكال نقدروا نخدموا بها ا كونديسيون خصها تبقى في واحد يعني ضروري تكون بعيده على الميديتي. السلوفان او بابي شويه ديال بابي فيلم وكندخلوها الثلاجه. دونك تنكملوا بهذه الطريقه هذه، كندخلوهم من الثلاجه بيان سور يشدوا لا فورم ديالهم واحد شويه لان لاباري فيها الشكلاط
كيف ما كتشوفوا الشكلاط عطينا درجه الحراره يعني كيبدا يذوب لنا تقريبا من درجه الحراره ديال 50 55. دونك لا فون ديالو كومبليت شوكولا كيكون في 50 55 يعني ما يمكنناش نديباسيوه. بيان سور الا عطيناها كلعبنا بها بيدينا بحال هكا دونك كتطلق واحد شويه كتكون مويلو، خاصها شويه ديال الفروه باش تعاود تجمع. دونك غادي نكملوا بهذه الطريقه دي حتى نعمروا لي مول ديالنا ونديروهم في الثلاجه ابخي نديموليهم مباشره. دونك بعد ما خلينا لي مول ديالنا كيف ما كتشوف في الكونجيلاتور دونك غندوزو للعمليه ديال الديمولاج. دونك كيف ما كتشوف معايا فاسيل فوالا هذا الشكل هذا. نقدروا نضربوهم بلا بودر ساتيون دوري ارجونتي برونز دونك كيف ما بغينا. نفس القضيه بالنسبه لي موتيف الصغيورين. فوالا كيف ما كتشوفوا هنايا. دونك نكتفيو بهذا القدر هذا. دونك كيف ما كتشوفوا لي بياس ديالنا هما واجدين. دونك لا كولور نوار لربما ما غاديش تتضح لنا الصوره مزيان، وانما نقدروا نخدموا بهم هكا يعني في دي بتي فور مثلا اللي يكون لو فون اصلا نوار نقدروا نعطيهم هذه الجماليه ديال لا كولور نوار. نقدروا نضربوهم بلا بودر ساتيون. لا بودر ساتيون هذيك الغبره كتكون واحد الغبره يا اليمونتير كتكون في الذهبي ولا في النحاسي اولا في الفضي. دونك نقدروا نزوقوا بهم نضربوهم بواحد شويه باش كنبينوا هاد لي غياج ديال الوريقات ديالنا. دونك نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم اللي طرقنا ليه دو بريباراسيون. كيف ما شفنا في الاول ديال الفيديو شفنا واحد البريباراسيون اباز ديال لو غي على فاني دونك بالاناناس عطيناهم لا فورم ديال السوشي. الفيديو الثاني اللي قدمنا فيه لا بات الشوكولا نقدروا نستعملوها في مجموعه ديال الحوايج كيف ما قلنا في البتي فور في لي بياس مونطي دونك في لي غاتو دونك في اي حاجه بالنسبه للزينمون ديال الديكوراسيون. نتمنى الفيديو ديال اليوم كان نال الاعجاب ديالكم وعينا الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.